اذا نهار جيت تنوض السياره تاعك او درت كونتاكت وسمعت تحس كما هكذا، درنا كونتاكت كنوضو او في بعض المرات لكان دير كونتاكت كما هكذا تقدر تسمع في هذاك الحس، والمحرك الطافي تسمع الحس باللي كما قلت راهو جاي في هذا البلوك ابي اس. ما عليك الا تشوف مختص في هذا القطعه اللي هي هامه بزاف، وماذا بك ما تمسهاش انت، خاطرش قادر دير لك مشاكل في الفرمله تاع السياره تاعك. من ارشادات حميد ميكانيك، لا تنسى الاشتراك في قناتي على اليوتيوب حميد ميكانيك. سلام.